بعد ما درنا هاد بريزونطاسيون اللي كانت كبيرة وشاملة وتقريبا واضحة بما فيه الكفاية، وقد مازال غنزيدو نقدمو شي مفاهيم اخرين. غادي نحاولو دابا نديرو واحد الكومبليمون ماتيماتيك، يعني كيتعلق فقط بالرياضيات. غادي نديرو شويه دابا ديال الرياضيات، نحاولو نفهمو شنا هي فونكسيون ا دو فاريابل ولا ا تروا فاريابل. نتوما مثلا في المستوى ديالكم في الباك كنتو كتخدموا فقط على فونكسيون فاريابل واحد، بحال مثلا كنتو كتاخذوا مثلا معادله مستقيم y كتساوي x. y كتساوي x اشنو كتعني؟ نديرو مثلا ax زائد بيكا، هذه معادله مستقيم كتعني الا بغينا نكتبوها كتابه كتعني ان y varie en fonction de x، يعني y كتفاري en fonction de x. اش كاين هذا؟ كاين ان الا درنا واحد الفارياسيون على x غادا تفاري لينا y، ولا درنا فارياسيون على y غادا تفاري لينا، يعني هما هاد الوراسيون كتربطهم بجوج. هذه ممكن تكتب على هذا الشكل y ناقص ax ناقص b كتساوي صفر. وهنا كنقدر نقول ان الفونكسيون كيلي x هي y منعدمه. علاش؟ لانها على شكل معادله. دونك نخلينا هادي اش كتعني ان y فاري اون فونكسيون دو x. هذه ممكن نكتبها على هذا الشكل y فاري اون فونكسيون دو x، يعني y هي فونكسيون ديال x. هاد اف اش كتعني؟ يعني فارياسيون اون فونكسيون. داكشي علاش كتبتو في الرياضيات كتكتبو غالبا غير اف دو x، يعني ما كنكتبوش y. واحد تيرم اخر اللي كيعني يعني واحد تيرم كنكتبو غير الصوره ديالو. هنا هاد y فاري اون فونكسيون دي x ولا واحد لو نومبر هنا سي با انديفيني اللي ما نقدروش ندير كنديرو ليه اف دو x ديريكتومون. نقدروا نكتبو اف دو x ايكالا ax زائد b، اولا ممكن نكتبو مثلا y ايكالا هي y دو x. يعني اش كتعني؟ كان y وهنا كتعني ان y فونكسيون دو x، يعني متعلق ب x كي فاري اون فونكسيون دو x، او b فقط دي كونستانت. دونك هنا هذا غير شروحات بسيطه ما عندهمش علاقه بداك الشيء بزاف. دونك هنا غادي نجيو لان غنحتاجو الديريفي وغنحتاجو الديفيرونسيال. دونك فاش كنبغي نمثل مثلا هاد المعادله ديال المستقيم، هاد المعادله المستقيم هي نورمالمون ما داخلاش في البروغرام، ولكن غنحاول نشرحها اللي ما فاهماش باش يشرحها لانها مهمه ومهمه بزاف. فاش كنتكلم على هذا المستقيم هنا عندي بي شنو هي تقاطع هذاك المستقيم مع محور الاراتي. دونك هذا هي المستقيم، هذه كتسمى بي تقاطع ديال هذا المستقيم هذا اللي غنسميه انا دلتا هنا، وهذه المعادله ديالو مع محور اراتي. هذا y هذا x، هذا محور الافاصيل. اشنا هي؟ هي المعامل الموجه ديال هذا المستقيم، يعني هي اللي كتعطيه التوجيه ديالو. لان علاش المستقيم كاين هنا وما كاينش هنا وما كاينش هنا وما كاينش هنا ولا هابط بحال هكا. دونك اللي كيعطيني الاتجاه اللي تيمشي فيه المستقيم هو هذا يعني هو المعامل موجه، يعني العدد المشتق. يعني الا درنا الاشتقاق مثلا ديال هذه كما كنتو كديروا في الرياضيات y ديريفي ديالها، لان y كتساوي اف دو x. كنتو كترمزوا ان الا بغينا نديرو المشتقه ديال x شنو هي اف بريم دو x، ولا بغينا نديروها بدل y غنقولوا دي دو y على دي دو x، يعني المشتقه ديال دي دو y هذه راه هي هذه. اشنو غتساوي لي؟ المشتقه ديال الكونستانت هو صفر، المشتقه ديال ax هي a، لان دي دو y على دي دو x شنو هي؟ هي دي على دي دو x ديال ax زائد b. دونك هذه كونستانت تمشي صفر، ا كونستانت تخرج برا، دي دو x دي دو x هي دي دو x دي x هي واحده تبقى عندي. دونك الا شفنا ا اللي هو المعامل الموجه هو في نفس الوقت
المشتقه الاولى ديال هاد الداله. كيفاش كنحسبوه هنا؟ كنا كنحسبوه قبل ما تقراو الاشتقاق كتبوا المستويات اللي اقل، كنا كنقولوا باللي ا هي شنو؟ هي دي دو ايكغيك على دي دو اكس. يعني شنو كناخذ جوج نقاط من مستقيم كيف ما بغى يكونوا. فاش كنقول دلتا هنا كنعني ان المسافه بين دوك جوج نقاط ممكن تكون كبيره ممكن صغيره، ما غتاثرش ليا في الخارج. فاش كندير دلتا، فاش كندير دي في الاشتقاق بحال هنا ملي في دالات اخرين اللي غنشوفوا من بعد، كتعني ان ديك المسافه اوبليغاتوارمون خاصها تكون انفينيمون بتيت، يعني خاصها تكون صغيره بزاف. فاش كنتكلم على دلتا يعني ما عنديش اشكال، نقدر ناخذ دونك هنا كندير الاسقاط على اكس، كندير الاسقاط على إيكغيك. هنا هادي إيكغيك جوج، وهنا هادي إيكغيك واحد، هنا إكس واحد، هنا إكس جوج. دونك هادي هي دلتا إكس اللي كتساوي لي إكس دو ناقص إكس أن، وهادي هي دلتا إيكغيك اللي كتساوي لي إيكغيك دو ناقص إيكغيك أن. نقدر نديرها هي إف دو إكس أن إكس دو ناقص إف دو إكس أن. دونك أنا إلا قدرت نعرف هاد المسافة نقدر نخرج هاد لو كوفيسيون ديريكتور اللي كتسمى المعامل الموجه. هاد المستقيم عنده معامل موجه واحد، علاش؟ لانه عنده ديريكسيون واحد، ما عنديش هذا دائما كيبقى ثابت. دونك هنا الا بغيت الديفيرونسيال ديال هادي شنو كندير؟ كناخذ دلتا إيكغيك كتساوي لي هي ا فوا دلتا اكس، هذا كيتسمى الديفيرونسيال. يعني ا اللي هو المعامل الموجه اللي هو المشتق اللي ديال الداله، المشتقه الاولى ديال الداله كيكون ثابت ماشي فاريابل، على عكس بعض الدوال اللي كيكون عندهم المشتق الاول فاريابل يعني المعامل الموجه فاريابل. الاشتقاق ما هو الا المعامل الموجه، وغنشوفوه شنو هو هنا. المعامل الموجه ثابت، ولكن في دوال اخرين غيكون هذا المعامل الموجه ماشي ثابت. دونك هنا عرفنا هذا هو المعامل الموجه، والديفيرونسيال هو دلتا إيكغيك كتساوي دلتا إكس. عقلوا على هادشي مزيان لأن غنحتاجو. إلا مثلا كانت عندي واحد الدالة ما فيهاش هاد الخاصية ديال أن عندها معامل موجه واحد، يعني الدوال اللي كنعرفو حنا ميمكنش تكون عندي غير مستقيم، ممكن تكون دالة دايرة بحال هكا مرة تزايدية مرة. دونك هادي دالة إلا قلتلك حول ليا حدد ليا المعامل الموجه ديالها، فصعيب تحدد ليا المعامل الموجه ديالها بهاد الطريقه. علاش؟ لان هذا مش عباره عن مستقيم غتاخذ نقطه من هنا وتاخذ نقطه من هنا ودير، ولكن لا، لان ماشي مستقيم. دونك شنو خاصك دير هنا؟ كتولي تحدد المعاملات المماسه، يعني كتولي تحدد المعامل الموجه ديال شاك مماس في كل نقطه. يعني غنجي هنا نحدد المماس، نجي هنا نحدد المماس، نجي هنا يعني في اي نقطه نحدد المماس. وهنا كيولي عندي معامل موجه كيختلف. شحال عندي من مستقيم هنا؟ ولو عندي انفينيمون ديال المستقيمات، يعني بزاف ديال المعاملات. دركا هنا باش نعرف نرسم هاد الداله خاصني نحدد جميع المماسات اللي كاينين، جميع المعاملات الموجهه. دونك هنا فين جات عندي اللي هو المعامل الموجه ما بقاش ثابت، اش ولا فاريابل. اش كيساوي ليا؟ قلنا دلتا إيكغيك على دلتا إكس. دونك هنا هاد ما بقاش. علاش؟ غنسميه الاولى غنسميه زيرو ياك. دونك غيكون عندي هنا خاص هاد المسافه هادي ما غاداش تبقى عندي كبيره كيف ما كانت، خاصها تولي صغيره. علاش؟ لان اللي بغيت نحدد المعامل الموجه هنا خاص تكون إكس تقريبا كونفوندي مع إكس أن، يعني فوق منها. ولا بغيت نحدد إيكغيك خاص إيكغيك دو تقريبا حتى هي تكون كونفوندي، يعني هنا دلتا إيكغيك و دلتا إكس خاصهم يكونوا صغار بزاف. داكشي علاش دلتا إكس خاصها تمشي للصفر تقريبا، يعني كتقول ماشي كتساوي صفر، كتقول. علاش؟ لأن إكس دو مع إكس أن خاصهم يكونوا متقاربين. علاش؟ باش نحدد هذيك المعامل الموجه في ديك البلاصه. دونك الا جيت هذه هي الطريقه اللي كنكتبوا بها الليميت باش كنحددوا المعامل الموجه. كنقولوا باللي
اف دو اكس زائد واحد دلتا اكس صغير ناقص اف دو اكس على دلتا اكس. وخاص هاد دلتا اكس تكون غادية للصفر، ماشي كتساوي صفر، غادية للصفر. هذا هو اللي كنرمز ليه بدي دو اف على دي دو اكس اللي هو المشتقة. هاد ليميت اش كتعني؟ راه غير كتابة ماشي ليميت. انا نقدر نستغني عليها ونجي نكتب غير هادي اللي هاد دي دو ايكغيك. شنو هي دلتا؟ هي ممكن هي دي دو اف على دي دو اكس. هادي شنو هي دي دو اف على دي دو اكس؟ باش نحدد المعاملات الموجهة كاملين ديال هاد المستقيم خاص هاد دلتا اكس تكون غادا للصفر. هذا شنو غيعطيني؟ غيعطيني ان هذه غتولي عندي هي دي دو اف على دي دو اكس، وهذه غتكون صغيره بزاف. ها شنو هي؟ اش كتمثل ليا المشتقه؟ كتمثل ليا هي جميع المعاملات الموجهه ديال هذا المستقيم، يعني في كل اكس معامل موجه. دونك هنا ولا مابقاش عندي معامل موجه واحد هنا، دونك ولاو عندي لانفينيتي ديال المعاملات الموجهه اللي نقدر نحددهم بمشتقه. دونك فاش كنحدد المشتقه مثلا عندي مثلا اف دو اكس كتساوي اكس او كاري. ملي كنجي ندير مشتقه كتولي عندي اف بريم دو اكس كتساوي جوج اكس. دونك هنا هذا شنو؟ هذا المعامل الموجه ولكن راه ماشي ثابت، فاري كيتعلق ب اكس. يعني كل ما بدلت اكس كل ما غنلقى معامل موجه في شكل. هاد الداله كيفاش دايره؟ هاد الداله اكس او كاري هي داله دايره بحال هكا. يعني كنشوف انا المعامل الموجه هنا الميل ديالو كيفاش كيطرى ليه. الا شفت هنا راه كان افقي، هنا غادي وكيتزاد، غادي وكيتزاد، غادي وكيتزاد، غادي وكي. هذاك الشيء علاش الا درت في واحد غتكون جوج، ولا درت اكس كتساوي جوج غتولي ربعة، ولا درت جوج يعني غادي وتيكبر. وكل ما غادي وتيكبر كل ما المماس غادي وتيولي افقي فوق حتى يقدر يولي مماس ديال بحال هكا. دونك هذا هو الاشتقاق.